السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفوا une nouvelle séquence concernant les salaires. كيف ما كنعرفوا comme définition le salaire هو c'est la contrepartie ديال واحد un service réel اللي كيعطي واحد un travailleur. مثلا واحد الشخص كيعطي un service réel يعني كيدير واحد الخدمة معينة وكنعطيو واحد la contrepartie واحد la rémunération اللي كتكون sous forme de salaire. دونك كاينه واحد الريمونيراسيون كاين واحد كونتر بارتي. كاين لو سالير مينيموم اي كونفونسيونيل كيف ما شفنا ديجا في لي سيكونس اللي فاتوا كنلقاو بعض المرات واحد راه كاين واحد لا باز واحد السوي يعني واحد الحد اللي ما يمكنش يكون السالير تحته كاين واحد العتبه ديال السالير يعني بحال لو سميك لو سالير انتر بروفيسيونيل غارونتي لو سالير مينيموم. دونك كاين واحد لو سالير مينيموم اي كونفونسيونيل يعني قانوني ومتفق عليه. لو سالير مينيموم اي لو سالير لو بلي بوتي فيكسي بار لا لوا يعني القانون كيقول لك ما يمكنش انك دير شي سالير اقل منه. و لو سالير كونفونسيونيل هو لو سالير ليسي pour son temps à la liberté des parties en application des règles générales prévues par la loi. كاين سالير مينيموم كاين سالير كونفونسيونيل هو داك اللي كتتفق عليه مثلا مع لومبلويور ديالك باش انك تبقى تاخذ كل شهر ولا كل بيريوديسيتي واش في الكنزان يعني في الكنز pour chaque 15 jours ولا par mois ولا salaire annuel. Tout salarié doit bénéficier d'une prime d'ancienneté dont le montant est fixé. كاينه واحد لا prime d'ancienneté يعني واحد l'augmentation de salaire داك السالير ديالك كيتزاد en fonction donc des années passées en fonction des années de service. يعني قد ما خدمتي داخل واحد الشركه شي واحد لومبلويور كتبدا تزادك واحد لوطو سو فورم دو بريم دونسينتي يعني ديال الاقدميه. دونك قلنا هاد الزياده كتحدد من خلال سنوات العمل. الا خدمتي 12 ans de service كتزادك 5% ديال السالير ديالك. مثلا كنتي كتشد 10000 درهم دونك 5% ديال 10000 درهم هي 250 درهم. من بعد 12 ans de service غتولي كتاخذ 10000 درهم زائد 5% اللي هي 250 درهم. دونك 10% غتزاد الى après 5 ans de service, après 12 ans de service c'est 15%, 20% après 20 ans de service et 25% après 25 ans de service. Donc هنا la commission centrale des prix et de salaire. Donc قلنا ديجا كاين واحد الكوميتي واحد اللجنه اللي هي كتكلف باش انها دير لا فيكساسيون د سالير. منهم فيكساسيون دي مينيموم لو سالير مينيموم هو اللي قلنا السالير اللي ما يمكنش ان واحد لومبلويور ولا واحد ترافايون يخدم اقل منه. دونك هاد لا كوميسيون سونترال دي بري دو سالير اي بريزيدي بار المينستر دو ترافاي. دونك هذوك الناس اللي مكلفين بها دونك هي كترأس من طرف وزير الشغل. لا كوميسيون سيرفي لي اوسي لي فلوكتواسيون دي كو دو لافي. دونك هما من بين المهام ديالهم انهم كيشوفوا المستوى المعيشي ديال البلاد وعلى حسب داك المستوى المعيشي كيحدوا لينا هذاك لو سالير مينيموم. دونك مثلا في الخارج ولا مثلا في اسبانيا ولا فرنسا كنلقاو بان داك السالير مينيموم كبر بزاف من ديال المغرب. علاش؟ لان عندهم المستوى المعيشي ديالهم طالع. دونك المغرب حتى هو كيحدد السالير مينيموم ديالو على حسب المستوى المعيشي ديالو. دونك كيشوف انه مثلا هذا السالير مينيموم اللي كيناسب الفرد هو 2800 درهم كوم اكزامبل، مثلا 56000 ريال هذا هو السالير مينيموم. الا مشينا لاسبانيا ولا غادي نلقاو 14000 درهم يعني 1,080,000 يلاه سالير مينيموم. دونك على حسب المستوى المعيشي ديال البلاد. دونك هذاك من بين المهام ديال هذه اللجنه اللي كتحدد لنا لي سالير ولي بري هو انهم كيشوفوا التطور ديال المستوى المعيشي. دونك كيف ما كنعرفوا الحياه ديال اليوم ماشي هي الحياه قبل 5 سنوات. دونك قبل 5 سنوات غنلقاو مثلا هذا السالير مينيموم يلاه في 2500 درهم يعني يلاه 50000 ريال. دونك قد ما غلات السلعه وداك الشيء المستوى المعيشي غلا كيزيدوا لينا في هذا السالير مينيموم. دونك الموداليتي دو بيمون دو سالير
Tout employeur est tenu d'indiquer par affiche les dates, jours. Donc, هنا كيقولوا لنا أنه هذاك l'employeur ملي كيعطي السالاري ديالو كيعطي واحد السالير راه كيعطيه واحد البيلتان دو بي، واحد البيلتان، واحد لافيش، واحد الورقه اللي فيها كاع هذوك لي زانديكاسيون، كاع هذوك المؤشرات. مثلا هنا لا دات، امتى تخلص، جور، لور، شحال خدمتي. Donc, le versement, la fiche doit être apposée de façon apparente et conservée en bon état de lisibilité. Donc, les agents chargés de l'inspection de travail sont habilités à assister au paiement des salaires et des acomptes. Le paiement doit, sauf cas de force majeure, commencer à l'heure indiquée. Donc, هنا كيف ما قلنا عموما انه تيكون واحد البيلتان بي وتكون فيها كل شيء باين في ديك البيلتان بي، يعني شحال خدمتي في هذا الشهر، مثلا عدد الساعات اللي خدمتي وهذا، والثمن ديال كل ساعه، وشنا هما مثلا دوك ليير ولا الضريبه على الدخل اللي تنقصات لك من الصالغ ديالك. واحد البيلتان بي اللي كتكون جامع ليا كلشي. دونك كيف ما قلنا في الاول انه ملي كنذكروا لو سالير كنذكروا لا بيريوديسيتي، يعني فاش غتشدها، واش شاك سيمين ولا شاك 15 جور ولا شاك جور ولا. دونك هذيك واحد لا بيريوديسيتي. Donc, le salaire sera payé à des intervalles réguliers. Donc, à des intervalles réguliers، يعني إلا كنت ناخذ مثلا يوميا، راه مثلا اليوم خديت مع الساعة، غدا ناخذ مع الساعة. كنتي كتاخذ اشاك 15 جور، راه دونك كاين واحد الفرق في المدة اللي هو كيتساوى. كنتي كتخلص الكنزة ولا الشهر ولا، فكتبقى نفس المدة. Donc, dépendant du grade et des qualifications de salariés, salaire à l'heure, à la journée ou à la semaine ou la quinzaine ou la الشهر ولا à la tâche ولا au pourboire. Donc lieu de paiement هو المكان فين غتخلص، غالبا تيكون شي لومبلويور، مثلا خدام في واحد الشركه ولا باغ كونت بونكير كتفيرسي لك في الكونت ديالك. بروف دو بيمون، دونك شنو الاداه اللي كتدل اللي كتبين بان راه هذاك لو سالاري خدا داك لو سالير ديالو. دونك ديجا قلنا انه كاين البيلتان دو بي. Donc, l'employeur est tenu d'avoir un livre de paie. Avec le livre de paie, هو المجموعة اللي كيجمع ليا كاع دوك لي salariés de l'entreprise. Pour l'inspecteur de travail, qui peut le vérifier à tout moment. Donc, عنده واحد livre de paie اللي هو كيبرهن ليا بأن كاع دوك لي salariés خداو المستحقات ديالهم. L'employeur est tenu de délivrer au salarié un bulletin de paie. Donc, حتى خلصتي راه خاصك تعطيه البيلتان ديالو باش يعرف حتى هو يعرف لو ديكون دو سالير ديالو، يعني شنو هو التركيب ديال لو سالير ديالو، منين جات مثلا هذوك الفلوس، شنو هو السالير دو باز، شنو هما لي بريم، مثلا بريم دونسيتي، مثلا بريم ديال لي زافونتاج اون ناتور اون ارجون. دونك كاين بزاف ديال لا ديكومبوزيسيون ولا لا كومبوزيسيون ديال لو سالير. Donc, le montant de la rémunération nette effective reçue par le salarié ainsi que la date de remise. Donc, imta khda دوك الفلوس. Donc, là, quand nous salisons la partie des salaires, qui est comme rémunération, d'abord nous avons les congés. Comme déjà dit, les congés, هما ما بين الحوايج الأساسية ولا الحوايج اللي من حق داك لو ترافايور يستافد منهم. دونك شنو هما الأنواع ديال لي كونجي؟ كاين كونجي انويل بي، دونك يعني كتخدم السنة كاملة كتاخذ فيها واحد الكونجي اللي غالبا تيكون شهر مثلا في العام، حتى هو تيكون بي، يعني كتخلص فيه وهذا كتاخذو كراحه. ديفينيسيون: لو كونجي بي est la période annuelle de repos consentie aux salariés avec maintien de la rémunération. Donc هنا كيف ما قلنا انهم كيديروا لك المانتيان ديال الريمونيراسيون ديالك، دونك كتبقى لك لا ريمونيراسيون ديالك ما كيحيدوهاش. Les congés fractionnés sont des congés répartis sur 2 ou plusieurs périodes par accord mutuel entre employeurs et salariés. Donc, بين المميزات ديال الكونجي انه تقدر تاخذه على فترات متفرقه، يعني مثلا نقدر في الاول ناخذ غير سيمانه وكتبقى تسال في الكونجي ديالك، مثلا من بعد دوز واحد شهرين ولا ثلاثه كنطلب واحد السيمانه ولا 15 جو. دونك هنا كاين واحد لاكور ميتويال، واحد اتفاق تبادلي ما بين هذاك الترافايور والامبلويور ديالو، كيكون اتفاق تبادلي. امتى تقدر انكم ولا تقدر تتفقوا باش تاخذ داك الكونجي ديالك. دونك بالنسبه لي كونديسيون،
خاصك توفر فيك سارتان كونديسيون باش انك تاخذ هذاك الكونجي ديالك. pour avoir droit à un congé, le travailleur doit justifier d'au moins 6 mois de service continu effectif. Donc خاصك تكون خدمتي 6 شهور دونك اللي هي متواصله عاد انك عندك حق تاخذ واحد الكونجي. Le droit au congé est calculé sur la base d'un jour et demi d'ouvrable pour mois de service et 12 jours de travail effectif par mois de service pour les salariés âgés de moins de 18 ans. Donc, هنا الكالكول كيفاش شحال باش يكون عندك حق في دونك في داك الكونجي ديالك. La durée de congé annuel payé est augmentée à raison d'un jour et demi de travail effectif par période entière, continue au nom de 5 années de service, sans toutefois que cette augmentation puisse porter la durée totale de congé à plus de 30 jours de travail effectif. Donc, ما يمكنش ان كيف ما قلنا الكونجي ديالك يفوت 30 jours de travail effectif. Donc, شنو كنقصدوا بان jour de travail effectif. Jour de travail effectif هو les jours autres que les jours de repos hebdomadaires. يعني مثلا في الشهر انت مثلا خدمتي كيف ما قلنا الشرط ديالك هو انك تخدم 6 شهور. 6 شهور هنا كاين فرق، واش هاد 6 شهور كامله كوم جور دو ترافاي افيكتيف يعني غتحيد منها لي جور دو روبو ابدومادير، دوك الاجازات الاسبوعيه اللي هو مثلا السبت والحد ولا غير الحد بوحدو مثلا، ولي جور دو فيت بيي اي لو جور فيري دونك هذوك اليوم العطل واليوم دونك اليوم الاعياد فيري شومي دون ليطابليسمون. دونك كنحيدوا هاد الايام وعاد كنجمعوا دوك الايام اللي خدمتي فيهم افيكتيفمون يعني حضوريا يعني خدمتي. دونك هذا الشيء باش كنقصدوا ان جور دو ترافاي افيكتيف. دونك ان موا ترافاي كوريسبون ا 26 جور. دونك الا حيدنا دوك قلنا دوك الاجازات الاسبوعيه فغيبقى ليا غير 26 جور 26 يوم كوم ترافاي افيكتيف. تا خدمتي 26 يوم في الشهر ما خدمتيش 30 يوم. دونك هذا الشيء اللي كيبغيو يقصدوا لنا ب un jour de travail effectif. Donc, كيف ما قلنا شفنا هذاك النوع الاولاني ديال لي كونجي هو الكونجي انويل بيي، وقلنا شنو هما الكونديسيون باش تستافد منه. كاين النوع الثاني هما لي كونجي دو مالادي اي كونجي اكسبسيونيل. كاين واحد الكونجي اللي كتاخذو سويت ا اون مالادي. Donc, tout salarié qui ne peut se rendre à son travail pour cause de maladie ou d'accident doit le justifier ou en aviser l'employeur dans les 48 heures suivantes, sauf cas de force majeure. Donc, ملي كيكون واحد الترافايور مثلا مرض عنده واحد المالادي، دونك ما كيمشيش الخدمه ديالو، خاصو يعلم هذاك لومبلويور ديالو في خلال 48 ساعه. دونك من بعد ما كتجيش من تجي للخدمه ديالك، يعني مثلا اليوم انا ما مشيتش للخدمه في 48 ساعه الجايه خاصني نعلم لومبلويور ديالي. ولا كانت سوف كاد فورس ماجور يعني واحد الحاله اللي هي اعجازيه ما قدرش انني نوصل ليه ولا شي حاجه، دونك فماشي مشكل. سي لابسونس سو برولونج بلو دو 4 jours. Le salarié doit faire connaître à l'employeur la durée probable de son absence et lui fournir, sauf en cas d'empêchement, un certificat médical. Donc, il a fait le غياب ديالك 4 jours, فخاصك قلنا تعلمو وتعطيه شهادة طبية. Donc, l'employeur peut faire procéder à une contre-visite. Donc, هو يقدر أنه من الحق ديال لومبلويور ديالك انه يدير واحد الكونتر فيزيت، انه يستشر مع الطبيب ولا باش انه يشوفك ويوقف على الحاله ولا على المرض اللي انت كدعيه واش بصح كاين ولا ما كاينش. دونك lorsque l'absence pour maladie ou accident autre que maladie professionnelle ou accident de travail. donc السبب اللي تكون مغيبك على الخدمه هو ماشي واحد المالادي بروفيسيونيل، يعني واحد المالادي اللي وقعت لك في الخدمه ولا اكسيدون ترافاي حادث شغل داخل العمل ديالك، مثلا انت غير مريض بالسخانه ولا شي حاجه اللي هي بعيده عن الخدمه ديالك. دونك هذا الغياب الى فات 180 جور كونسيكوتيف يعني 124 متابعه او كور دين بيريود دو
365 jours يعني خلال المده ديال واحد السنه كامله. الا غيبتي المده ديال 180 جور يعني النص ديالها، فهذاك لومبلويور بو لو كونسيديري كوم ديميسيونير دو سون امبلوا، يعني يقدر انه يعتبرك راك استقلتي من الخدمه ديالك لانك تجاوزتي هذيك المده محدده قانونيا. كاين congé à l'occasion d'une naissance au foyer de travailleur. Donc هنا واحد الكونجي يعني واحد الاجازه كتاخذها مثلا الا تزاد عندك شي زياده، ولا مثلا هذاك الترافايور مثلا تزاد عنده شي ولد ولا بنت كياخذ واحد الاجازه. Donc le chef de famille salarié a droit dans les 15 jours entourant la naissance d'un enfant à son foyer, sous réserve que cette naissance a été déclarée au service de l'état civil dans les délais légaux, à un congé de 3 jours. Donc عنده حق في اجازه ديال 3 ايام. Ce congé est payé. Donc هنا راك مخلص لومبلويور كيعطيك التعويض ديال ديك 3 ايام ديال الغياب ديال الخدمه، وهو لومبلويور حتى هو كيتغومبورسا كتعطيه لا سي ان اس اس، حيت لا سي ان اس اس هي اللي مكلفه بهذا الشيء ديال مثلا بهذا لو ترافايور، حيت هو كيعطيها مونسيالمون كيعطيها دي كوتيزاسيون، دونك كيعطيها مساهمات. و لا سي ان اس اس الا كانت عنده شي زياده ولا هذا فهي كتعوضو ولا كانت شي حاجه ديال المرض ولا شي حاجه. بالنسبه لي كونجي اكسبسيونيل كاين باغ اكزومبل مارياج دي سالاريي، مثلا الا مشى بغا يتزوج كياخذ 4 ايام. مارياج دان اونفون 12 جور. لو ديسي دو ليبوز دان اونفون دان بتي اونفون، دونك شي واحد لا قدر الله مات لي من العائله ديالو كياخذ 3 جور. دونك هادو هما لي كونديسيون اللي كيعطيهم لك القانون باش تستافد من هذوك لي كونجي ديالك. دونك دابا نشوفوا لي روبو ابدومادير اي لو جور فيري. كيف ما قلنا ان كاين واحد الروبو ابدومادير، واحد الاجازه اسبوعيه، كيف ما كنعرفوا مثلا حنا في التعليم ديالنا. دونك مثلا في التكوين المهني تقدر غالبا ما كتقراش الحد، دونك هذاك الحد سي ان روبو ابدومادير. دونك مثلا داك الاستاذ اللي تيكون خدام راه خدام حتى هو مع مؤسسه، لومبلويور ديالو هو داك لو اف بي بي تي، هذا غير كوم اكزومبل. دونك هذاك الحد اللي كياخذ راه كيتعتبر ان روبو ابدومادير. ولي جور فيغي هما دوك الايام العطل اللي كنستافدوا منها في السنه. دونك définition repos personnel et un arrêt de travail légalement accordé aux salariés une fois par semaine. دونك تعطالك اون فوا باغ سومين، والمده ديالو كتختلف على حساب لومبلويور ولا حساب كل شركه. كاين مثلا الشركات ما كتخدمش السبت والحد، مثلا شي شخص خدام في المقاطعه، دونك المقاطعه ما كتخدمش السبت والحد، دونك عنده اون فوا باغ سومين ما غاديش يخدم 2 جور، يعني واحد repos hebdomadaire de 12 jours غادي ياخذوا chaque semaine. Donc, et dans la durée varie suivant les entreprises. Donc, suivant les entreprises, على حسب النوعيه ديال هذاك les entreprises ولا l'employeur كيتغير المده ديال le repos hebdomadaire. Donc, repos hebdomadaire est régi par des principes. Il est interdit d'occuper un même travailleur plus de 6 jours par semaine. ما يمكنش انك قانونيا ما يمكنش تخدم واحد اكثر من 6 دونك 6 ايام اللي متابعه. دونك يعني اليوم السابع خاصو ياخذو كوم روبو. Le repos hebdomadaire doit avoir une durée minimum de 24 heures consécutives calculées de minuit à minuit, sauf dans le cas des usines à service continu. Donc بعض الشركات ولا القانون كيقول لك انه هذاك لو روبو ديالك خاصو تكون المده ديالو على الاقل 24 ساعه. مثلا اليوم خرجتي مع 12، غدا ما ترجع للخدمه حتى الغدا مع 12 في نفس الوقت، يعني خديتي واحد الغوبو ديال 24 ساعه. ولكن كاين بعض الشركات مثلا اللي يقدروا انهم يعطيوك اقل من 24 ساعه على حساب مثلا لي زيزين هذوك المصانع ولا اللي كيف ما قلنا راه كاينه واحد لا كونفونسيون. مثلا كيتفقوا ملي كيديروا واحد الاجتماع مع دوك النقابات وداك الشيء كيتفقوا بانه ما يمكنش تستافد من واحد الغوبو ديال 24 ساعه، تقدر تاخذ 12 ساعه ولكن المهم غتاخذها متفرقه. لو غوبو hebdomadaire peut être accordé le vendredi, samedi ou dimanche اللي هو غالبا قلنا داك المؤسسات ديال الدوله ولا à tout le personnel d'un même établissement. Mais tous les établissements ne peuvent donner le repos le même jour. Il y a donc des dérogations.
كاين دي زيتابليسمون اللي دونك هي الطبيعه ديال الخدمه ديالها ان ما خاصهاش تحبس الخدمه. دونك ما يمكنش ان البيرسونيل ديالك كامل تعطيه واحد الغوبو، واحد الاجازه اللي مثلا نهار الحد ما نخدموش كاملين. كاين كنديروا واحد المناوبه، يعني واحد التدوير ديال لو بيرسونيل. واحد يخدم مثلا هاد السيمانه غتاخذ الحد، مثلا السيمانه الجايه تقدر تاخذ السبت. المهم ديما الخدمه خاصها تبقى مستمره. Dans certains établissements, le repos peut être donné au personnel par roulement, c'est-à-dire à tour de rôle. Donc, à tour de rôle, يعني الدور ديال كل سيمانه يقدر يجي فيك السبت الحد اثنين مثلا. دونك علاش؟ لان الطبيعه ديال الخدمه ديالهم ما خاصهاش تحبس. Ceux qui sont en permanence à la disposition du public, donc هذوما دوك المؤسسات اللي انهم مسموح لهم انهم ما خاصهمش يحبسوا، مثلا لي كلينيك ولي زوبيطو. دونك السبيطار ولا كلينيك ما يمكنش تمشي نهار الحد ولا تصيبو ما خدامش. Ceux où sont mises en œuvre des matières susceptibles d'altération très rapide, donc المواد ديالهم تقدر تخسر بالزربه. Ceux qui peuvent avoir de travaux urgents à accomplir, donc شي حاجه urgent اللي ما يمكنش ان تحبس الخدمه ديالها. هنا كاينه لا سسبونسيون دي روبو hebdomadaire. كاينين دي زاكتيفيتي لا بعض الانواع ديال الخدمات لانه تقدر انك دير لا سسبونسيون، يعني توقف هذاك الروبو hebdomadaire ديالك. مثلا اليوم عندك الحد مثلا عندك يوم راحه، تقدر ان لومبلويور ديالك يقدر يعيط لك. وغالبا كنشوفوا هذا الشيء مثلا في الوظائف المخزنيه. دونك مثلا شي انسبكتور ولا شي حاجه، الا وقعت شي حاجه اللي هي غراف ولا، فانهم يقدروا يعيطوا ليه في لو جور دو روبو ديالهم. لي جور فيريي دونك دوك ايام العطل elle est interdite aux employeurs d'occuper les salariés pendant les jours de fête payés dans la liste et déterminés par voie réglementaire et pendant les jours fériés. Donc ممنوع انه يخدمهم دوك ايام العطل. دونك وكيف ما قلنا انهم الا بغاو هما يخدموا فراه كتكون واحد ريمونيراسيون دوبل. راه كنا شفنا ديجا، قلت لكم انه الا كان مثلا يخدم من 6 ديال الصباح حتى ل 9 ديال الليل فراه كتزادوا 50% ولا 25% ولا تقدر توصل حتى ل 100% ديك ايام العطل ديالو. تقدر هذاك الترافايور مثلا باغي يخدم والشركه حتى هي تكون خدامه، فانه يقدر يستافد من واحد الريمونيراسيون اللي هي دوبل. بالنسبه لي accidents de travail, les accidents de travail sont réglementés par donc voilà القانون اللي كيهضر عليهم. Définition: sont considérés comme accidents de travail les accidents survenus par le fait ou à l'occasion de travail, sauf si la victime a provoqué volontairement l'accident. Donc كاين واحد الاكسيدون دو ترافاي، حادث شغل، كيتعتبر حادث شغل الا وقع لك في الخدمه ديالك، ولا مثلا داك لومبلويور ولا شاب بان هذاك دونك هذاك لو سالاري دار داك الحادث فولونتيرمون، دونك هو باغي يتسبب باش مثلا انه يستافد من هذوك التعويضات. دونك القانون هنا كينظر في هذه الحاله هذه. Les accidents qui se produisent en cours de trajet d'aller et de retour au travail. الا كنتي مثلا غادي ولا جاي الخدمه ديالك وكدير في العمل ديالك، مثلا واحد السائق ديال شاحنه صيفطناه مثلا شي بلاصه ودار حادث، فراه كيتعتبر حادث ديال الشغل. L'employeur, شنو هما لي فورماليتي كو دوا افيكتوي l'employeur؟ شنو خاصو يدير في هذه الحاله؟ L'employeur doit déclarer l'accident dans les 48 heures à l'autorité municipale ou locale ou à la gendarmerie ou au poste de police. Donc هو خاصو يديروا une déclaration فاش في 48 ساعه اللي كيسويف هذاك l'accident de travail. L'ouvrier est tenu d'aviser son employeur de l'accident dans les 24 heures. Donc l'ouvrier داك العامل خاصو يعلم l'employeur ديالو بان مثلا وقع لي واحد الحادث شغل. L'employeur doit verser une indemnité journalière à la victime pendant son incapacité temporaire. Donc يبقى يعطيه في الخلاص ديالو. Le montant de l'indemnité هو النصف du salaire pour les 28 jours qui suivent l'accident et en 2/3 du salaire à partir du 29e jour. Donc كتبقى تعطيه النص من السالير ديالو 28 يوم، من بعد اليوم 29 كتولي تعطيه
ثلثين الراتب ديالو. L'indemnité est payée aussi bien pour les jours ouvrables que pour les jours de repos hebdomadaire et les jours fériés. دابا غادي نشوفوا لي رونت دو لاكسيدون ترافاي. لي رونت هما دوك حتى درتي واحد الحديث الشغل كتاخذ واحد التعويض، كيف ما كنسميوه حنا مثلا في اللغه العاميه ديالنا كنسميوها الديه. واش كيقول لك درتي واحد الحديث غادي تخرج لك الديه، دونك هذيك الديه ولا كنسميو اون رونت لي رونت دو لاكسيدون ترافاي. دونك حتى درتي حديث ديال الشغل فمن حقك انك تاخذ تعويض. دونك la victime de l'accident a droit à une rente si après guérison ou consolidation de la blessure, elle est atteinte d'une incapacité permanente du travail. Cette rente est révisable en raison de l'état de santé de la victime. Donc, كتكون واحد الزياره ديال واحد اللجنه كيشوفوا هذاك الشخص واش هو قادر انه يمارس العمل ديالو ولا لا. دونك وكتحدد القيمه ديال هذيك لا رونت. Lorsque l'accident est suivi de la mort de la victime, une pension est servie au conjoint survivant. Donc, il a مثلا داك الشخص مات فكيشوفوا الزوجه ديالو ولا الابناء ديالو aux orphelins دوك اليتامى et aux ascendants sous certaines conditions. ولا ما كانش عندهم مثلا الزوجه ولا اليتامى ديالو يعني الابناء يقدروا يعطوها لوالديه ولا دونك sous certaines conditions يعني ديما خاص توفر بعض الشروط. La victime d'un accident de travail a droit à la fourniture, à la réparation et au renouvellement des appareils de prothèse que l'accident rend nécessaire.